بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم پیارے دوستو، آج جمعے کے دن یہ 4 دعائیں لازمی پڑھیں۔ آپ کی تمام خواہشیں، تمام حاجتیں اور مرادیں اللہ کے حکم سے پوری ہو جائیں گی۔ پیارے دوستو، آج میں آپ کو 4 ایسی دعائیں سکھانے والا ہوں جن کو اگر آپ آج کے دن پڑھ لیتے ہیں تو یہ دعائیں اللہ کی رضا کا سبب بنتی ہیں۔ ان دعاؤں کے بعد آپ جو بھی دعا مانگیں گے اللہ پاک آپ کی اس دعا کو قبول کرے گا، اللہ پاک حاجتوں کو پورا فرمائے گا، آپ کی جولیوں کو رزق سے بھر دے گا۔ اگر زندگی میں کسی مشکل کا سامنا ہے تو اللہ تعالیٰ اس مشکل سے نجات نصیب فرمائے گا۔ اگر آپ بیمار ہیں تو اللہ پاک آپ کو صحت اور تندرستی عطا فرمائے گا۔ لہٰذا آج کے دن ان دعاؤں کو لازمی پڑھیں، خود بھی پڑھیں، اس ویڈیو کو دوسروں تک شیئر بھی کریں۔ تو آئیے دوستو دعائیں سماعت فرما لیجئے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ نمبر 1، یا حی یا قیوم برحمتک استغیث، 12 مرتبہ پڑھیں۔ نمبر 2، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، کلمہ طیبہ 10 مرتبہ پڑھیں۔ نمبر 3، یا حنان یا منان یا حل المشکلات، ربی یسر ولا تعسر وتمم بالخیر، یا حفیظ یا حفیظ یا رقیب یا مجیب، یا اللہ یا اللہ، یا اللہ یا فتاح یا خالق یا قابض، یا مالک یا باسط یا رزاق یا علیم، یا علیم یا حلیم یا کریم، یا خالق یا بارئ یا مصور، یا اللہ یا حی یا قیوم بحق فسیکفیکہم اللہ وہو السمیع العلیم، یا ذا الجلال والاکرام، یا حی یا قیوم برحمتک استغیث، یا اللہ یا رحمن یا رحیم، یا عزیز یا جبار یا متکبر، یا مسبب الاسباب یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر ومن عذاب النار ومن فتنة المحیا والممات ومن فتنة المسیح الدجال، بسم اللہ اللہم انت ربی لا الہ الا انت علیک توکلت وانت رب العرش العظیم۔ ان دعاؤں کو آپ نے 1 مرتبہ پڑھنا ہے۔ نمبر 4، ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطأنا، ربنا تقبل منا انك انت السمیع العلیم، ربنا اننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار، ربنا اصرف عنا عذاب جہنم ان عذابها كان غراما، ربنا عليك توكلنا وإليك نبنا وإليك المصير، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار، ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين، سبحان الغني العظيم يا مسبب الأسباب، سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى، سبحان القائم الدائم، سبحان الحي القيوم، سبحان الحي الذي لا يموت، رب اغفر لي ذنوبي إنه لا يغفر الذنوب غيرك، استغفر الله ربي وارحمني، فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين، اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا، ربنا عليك توكلنا وإليك نبنا وإليك المصير،
لا إله إلا الله سبحان الرحمن الرحيم سبحان رب العالمين سبحان الجبار المتكبر رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحانه وتبارك الله رب العرش الكريم سبحان الملك القدوس سبحان الله رب العرش العظيم سبحان الله العظيم وبحمده سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته يا وهاب هب لي من نعمة الدنيا والآخرة إنك أنت الوهاب الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم يا الله يا رحمن يا رحيم دلي ما أراكم مستقيم بحق إياك نعبد وإياك نستعين ربي أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم رب هذه الدعوة القائمة والصلوات النافعة صل على محمد وارض عني رضا لا تسخط بعده أبدا اللهم اجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك على سيد المرسلين وإمام المتقين وخاتم النبيين سيدنا محمد عبدك ورسولك إمام الخير وقائد الخير ورسول الرحمة اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك المصطفى وعلى آله وسلم اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين ادعوا ربكم تضرعا وخفيا إنه لا يحب المعتدين ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا اللهم اغفر لي وارحمني اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عني
الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت ربنا عليك توكلنا وإليك نبنا وإليك المصير ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين سبحان الغني العظيم يا مسبب الأسباب سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت رب اغفر لي ذنوبي إنه لا يغفر الذنوب غيرك أستغفر الله ربي وارحمني فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا ربنا عليك توكلنا وإليك نبنا وإليك المصير لا إله إلا الله سبحان الرحمن الرحيم سبحان رب العالمين سبحان الجبار المتكبر رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحانه وتبارك الله رب العرش الكريم سبحان الملك القدوس سبحان الله رب العرش العظيم سبحان الله العظيم وبحمده سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته يا وهاب هب لي من نعمة الدنيا والآخرة إنك أنت الوهاب الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم يا الله يا رحمن يا رحيم دلي ما أراكم مستقيم بحق إياك نعبد وإياك نستعين ربي أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين
اللهم رب هذه الدعوة القائمة والصلوات النافعة صل على محمد وارض عني رضا لا تسخط بعده أبدا. اللهم اجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك على سيد المرسلين وإمام المتقين وخاتم النبيين سيدنا محمد عبدك ورسولك إمام الخير وقائد الخير ورسول الرحمة. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك المصطفى وعلى آله وسلم. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. ادعوا ربكم تضرعا وخفيا إنه لا يحب المعتدين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. اللهم اغفر لي وارحمني. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عني. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت يا أرحم الراحمين. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الغني العظيم سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى. سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت. أستغفر الله ربي وارحمني فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير. प्यारे दोस्तों, आपने आज के दिन इन दुआओं को लाजमी पढ़ना है। इंशाअल्लाह आपकी परेशानियां दूर होंगी, हाजतें पूरी होंगी, आपकी मुश्किलें आसान होंगी। अल्लाह पाक रिज़्क़ में खैर व बरकत भी अता फरमाएगा, ज़िंदगी में सुकून और खुशहाली आएगी। ये दुआएं बहुत मुजर्रब हैं, इन्हें इग्नोर ना करना, इन्हें ज़रूर पढ़ लेना। तो प्यारे दोस्तों, उम्मीद की जाती है कि हमारी आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मज़ीद ऐसी ही इस्लामिक वीडियोज़ के लिए आप सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को भी क्लिक कर लीजिएगा। तमाम दोस्तों से गुजारिश करेंगे कि अल्लाह पाक के 99 नामों में से कोई एक नाम कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख दीजिएगा। अल्लाह पाक सबका हामी व नासिर हो, आमीन।